السلام عليكم البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. ديزولي على الغيبه هذه، مي ماشي انا ما رانيش نفيلمي، اون فيغيتي فيلميت لكم فيديو درت لكم فيها دو روسيت، مي ما حبش تطلع في اليوتيوب. صافي شحال ماما غير 5 ايام ولا 6 وانا نسيي نديرها. ما حبش تطلع لا فيديو، وهذيك بوندو 5 ايام 6 ايام حطيتها اكثر من 20 خطره، 5 خطرات 6 في النهار نعاود. ما حبش تطلع، دونك كي نروح لداري ان شاء الله نشوف الا طلعت ولا ما طلعتش، والله غالب. دونك هذه راني حنفيلميها لكم ان شاء الله، و جو نسي ميم با اسكو راح تطلع لي ولا لا. بغاف لا فيديو تاع اليوم راح تكون get ready with me، يعني معروضه بوغ ان ابري ميدي، يعني امسيه، وراح نشارك معكم مكياج خفيف خفيف. مانيش حندير فريمون اون سيونس دو مكياج، مي جوست نفلوغي لكم كومون جو مي بريبار، واش راح نلبس انسي دو سويت. دونك ريستي افيك موا. بما راح نبدا، مانيش حندير كريم هيدراتونط، راح ندير اون بروم هيدراتونط هذه تاع سيفورا، كانوا بعثوها ليهم على مارك تاع فيها الويت كوكونيت واتر فوالا، وعندهم بليزيور اوتر اودور فوالا. دونك اللي ما عندهاش اون بروم هيدراتونط دير اون كريم هيدراتونط، اللي ما عندهاش اون كريم هيدراتونط تقدر دير لو فيكساتور تاع المكياج، تقدري تبداي ديريه هو او ديبي. ابري واش انا راح ندير هاد الفون دو تان تاع استي لودور، لا تانت هي 2W2 راتان فوالا. نخلطها بيان. الوغ هادي نجم لا كلاس لو فون دو تان نيميرو 1 préféré au monde, enfin pour moi, mais c'est vrai que ça coûte cher, يعني il coûte cher. déjà في فرنسا وغالي يدير واقل 60 اورو، وانا كان لحقني ماشي مجانا، مي كانت اوكتو اللي نخدم معاهم كانوا بعثولي ان بون داشا عند سيفورا غراتوي، دونك شريته. مي سينو ما نكذبش عليكم زعما نقول لكم نقدر نشريه طول طون هذا لو فون دو تان، نو يعني الواحد ما يكذبش صراحه، نو ما تقدريش تشريه tout le temps. Après j'estompe avec le beauty blender, هذا c'est le vrai beauty blender تاني شريته عند سيفورا، ويلي humide شمختو بالماء، وما نمسحوش هكذا اون تابوت. عندي لي بانسو مي ما نحبش جيم با ابليكي لو فون دو تان افيك لو بانسو. تقدروا ديروا بلو بانسو توزعوه كامل ومن بعد فوز استومبي يعني هكذا افيك البيوتي بلندر. الوغ حاجه مهمه البنات ما لازمش تنساوها، انه بيان سور كي تكونوا في القاعده هذيك اللي تنحوا الخمار ولا دون ان مارياج وين الخمار يتنحى، ما تنساوش ما ديروش فون دو تان، مي هذاك اللي يكون امتصاته البيوتي بلندر تمسحوا به هنا حتى الرقبه تاعكم، اي سورتو ودنيكم حاجاكم، باسكو اون فوا فريمون لا ديفيرونس. الحمد لله الحمد لله باردون. دونك بلا ما تزيدوا ديروا فون دو تان، هذاك اللي يكون قاعد فو تابوتي هكا لانتيريور تاع لي زوغاي، باسكو لا ديفيرونس تبان بزاف entre لا كولور تاع الرقبه و لو فيزاج و لي زوغاي. دوكا راح ناخذ هاد لونتي سيرن، سي لونتي سيرن نمبر 1 aussi pour moi. j'ai testé les grandes marques, les petites marques, petit budget, grand budget، ما حتى انتي سيرن اللي فريمون شتو غطالي لي سيرن كيما هذا تاع نيكس. سي با لو فول اتش دي، مي هذا سي لو كانت ستوب وونت ستوب. كي رحت نشريه قلت لها اي بورتون لو فول اتش دي ولا اتش دي سي لو بلو شير على هذا. ما قلت لها بصح علاش ما تو ما با كونسيي يعني لوطر؟ قالت لي حنا اون فيريتي اللي نكونسيوها فريمون بور لي سيرن هذا. قالت لي ميم سي رخيص على لوطر، مي سي هذا هو اللي انا تاني ننصحكم به، اللي عندها لو ميم تان كيما انا. لا كولور تاعو سي ميديوم اوليف، ميديوم اوليف. ونديرو aussi un petit peu فوق لا بوبيير، وندمجو بالبيوتي بلندر. دوكا راح ناخذ هاد لا بودر اش دي تاع نيكس فينيش باودر، بودر دو فينيسيون. كاين هي فريمون عندهم لو غران فورما، مي انا كوم جامي تيستيتها، سمعت عليها بليك مليحه مي جامي جربتها، قلت بالك ما تعجبنيش، بالك دير ايفي باك في لو فيزاج، قلت نشري صغيره. الا عجبتني نشري الكبيره، الي فريمون توب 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 توب. الفيكس بيان لونتي سيرن، وانا ما نفيكسيش بها غير لونتي سيرن، نفيكسي بها كاع لو فيزاج ديالي. دونك ناخذ هكذا بلو بانسو، ننفض ندير هكذا au niveau des cernes، نطابوتي برك. après je refais la même chose le visage كامل، حتى les yeux.
le tout. دوكا نروح نخدم لي زيو تاعي ومن بعد نكمل لو فاراجو اي لو كونتور انسي دو سويت. لي زيو مانيش راح نديرهم شارجي باسكو ديجا لا روب اللي راح نلبسها فيها دو روج و اون بليس راح ندير فمي avec un roux ماشي très foncé donc ça il faut pas maquiller trop chargé les yeux. راح ناخذ هاد لا باليت تاع لا نيو نيود تاع هدى بيوتي ناخذ ان بانسو كيما هكذا و جو برون هاد لا كولور اللي هي واسمها بار هادي وندير كاع لا بوبيير تاعي. دوكا راح ناخذ هاد لا كولور واسمها تيدي هادي باسكو سي لا بلو كلير كامل هنايا. ناخذ ان بانسو استامبور هادو تاع رويال تكنيكس مي سي با لي زوريجينو شريتهم عند افريك بازار دونك ندير غير لو كرو دوي هنايا. نزيد ندير العين الاخرى بعد ما جي بيان استامبي لي دو هنايا لي دو كرو دوي. راح ناخذ هاد لا كولور اللي اسمها كراف هادية لي سي سون دي بايت مي ليجيرمون ماشي باردون ماشي بزاف. نديرها هكا بصبعي ونجي نحط هنايا هنا هاد لا بوبيير فيكس. وبعد ما نكمل نحطهم نعاود ناخذ هاد لو بانسو وجيستونف باش هذوك لي بايت يندمجوا مع على بالي بلي هكا ماهوش يبان لكم مي كي نكمل كامل نروح وين كاين فريمون لا لوميير باش يبان لكم لو ماكياج. دوكا ناخذ هاد لاينر تاع سيفورا سي لو نيميرو جو سي با شحال مي سي لو بلاك ما فيش نيميرو مي سي مون بريفيري باسكو سي لو سول اينر لي فريمون جاني كحل وكي تجوز لا جورني ميم سي تكون سخانه وتطويو لا بوبيير تاعكم ما يديرلكمش لي تري ولا يزيت ولا. دونك كيفاش جو تراس لو تري دالاينر تاعي ندير دابور لا بتيت كو هنايا وعندي طبيعه نجبد عيني هكذا ما نعرفش ندير لاينر بلا ما نجبد عيني. فوالا ندير هاد لو تري ومن بعد نجي نحبطو هكذا. فوالا ودوكا نرسم الديبي تاع العيني ونلصقو مع هاد لا بتيت ستار سي با غراف هذا. وشنو هنا نديرو رقيق انا ما نديروش بزاف خشين. بعد ما كمل درت لي التري لاينر تاعي نروح لحواجبي. انا حواجبي جو في با غران شوز. ناخذ هذا الماسكارا تانتي تاع كيكو لي لا كولور تاعو كيما نفس لون حواجبي ونمشطهم او ميم طون سا فيكس سي تو ما نديرش غران شوز. دونك ديجا نشوفوا لا ديفيرونس. فوالا ابري ناخذ هاد لا باز سورتيل تاع لا مارك كيكو جو سي با لا يتبان لكم اون باز جايه بلونش اللي نديرها كوم اون باز باش ندير من فوقها لو ماسكارا باسكو الفيكس بيان لي سيل. فوالا elle est blanche. وما نديرش تو سويت لو ماسكارا فوقها نخليها حتى شويه لي سيل تاعنا يشدوا لا فورم باش ندير ابري لو ماسكارا.
كوم ماسكارا نستعمل هذا تاع بارادايس اكستاتيك فوالا تاع لوريال. سي لو ميور ماسكارا كو جي بو تيستي في حياتي كامل. الغاليين ولا رخاص تاع سيفورا ولا تاع شانيل هذاك اللي كان عندي ولا تاع جيفونشي حتى تاع ايسانس هذا سي لو ميور. شحال يدير جو سي با اكزاكتومون في لي ماغازان الاخرين شحال يبيعوهم، مي انا شريته من عند افريك باز من عند بلا ماغازان بياج في افريك بازار تاع بير خادم. جو بونس كو شريته 180 ولا 160 ما شفتش اكزاكتومون. هايك لابروس تاعو تشبه الباتر دان سكس تاع تو فيست. فوالا surtout avec la base هذيك اللي كنتو درتوها ça donne encore plus de volume, ça donne pas effet pack. Voilà. انا جو سوي با لو جونغ اللي تحب نماكيي عينيا من تحتها ولا من الداخل، ني الكحل نوار ني لو كريون بلون ني لي فار بوبيير لتحتها. دونك جو مو كونطونت افيك اون بتيت كوش تاع ماسكارا في لي سيل انفيريور. اي بي سي تو. من قبل قلت ايفي باك، نو ايفي باكي. parfois ça arrive كي نكونوا نهضروا on raconte n'importe quoi. alors دوكا راح ندوز لو كونتورينغ، مي انا ما نديرش ان كونتور فريمون، ندير جوست لو برونزر هنايا وهنايا. الوغ حنا ناخذ هاد لا باليت تاع ميك اب ريفولوشن، شريتها تاني عند المغازان بياج افريك بازار، شريتها 150 الف. فيها هنا لو برونزر وفيها هنا لو هايلايتر. راح ناخذ هذا تاني لو بانسو تاع ريال تكنيكس مي سي با لوريجينال. اريت هذا اريت. دوكا جو برون لو بانسو هذا وراح ناخذ لو بلوش تاع لي من بعد تاع يو ار بلوش. سي لا كولور بوا دروز. هايليك ما نديرش منه بزاف باسكو لي تري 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 فونسي. دوكا ناخذ هذا الهايلايتر تاع ميك اب ريفولوشن توجور من هاد لا باليت بانسو. ça se voit. وكي ديروا اللايلايتر ماذا بيكم تعاودوا تجوزوا من بعد بلو بانسو تاع الفراجو تاعكم وتعاودوا تدمجوا باسكو سي موش هكا كيما يقولوا زيقه هكا سي موش. دونك يفو بيان ما يستومبي هكذا باش يندمج معاه. دوكا راح ناخذ ان بانسو بلا كيما هذا وندي شويه تاع لايلايتر نديرو هنا في دمعه العين ونديرو هنا تحت الحاجب. فوالا. Alors كنت انا راح ندير روج على روج مي ان فيت نو سا فا با ترو مع هذا لو نيود اللي راني دايرته في عينيا اي تو. اون بليس لا روب دوك تشوفوها فيها ترو دو فلور روج ولو فولار الي روج. دونك نو انا راح ندير هذا لو كريون تاع يو ار كوزميتكس. جو سي با سي كوا لا كولور سي سيزام. سي ان كريون à lèvres. جو تراس d'abord ومن بعد ندير ان روج على lèvres.
ومن بعد راح ناخذ هاد لو روج اليف تاع ماكس اند مور يتباع في اكسيون وناخذ هاد لا كولور نيود. ودوكا خديت هذا لو بورجوا لي روج اديسيون 12 لا تانت تاعو سي 29 وراح ندير غير هكذا. Voilà. Et voilà ce que ça donne. J'ouvre pas la bonne lumière. بلا ما ننسى bien sûr la touche finale اللي هذا le fixateur تاع Yo All Cosmetics. Alors les bnat, la partie elle est pas très importante on va dire, mais je suis même pas importante pardon, ما عندهاش علاقة مع la vidéo, mais على بالكم بلي parfois يلحقوني des produits ولازم بريزونتيهم parce que عندي une date limite وكم راني في الجزائر j'ai oublié كامل هاد البرودوي لحقني. heureusement عيطت للزوج ديالي وقلت له فيلمي لي s'il te plaît هاد لا بارتي وبعثها لي من بعد انا ندير لها لو مونتاج. Donc merci à la marque Yo All Cosmetics اللي بعثوا لي هاد la base pour les paupières et بعثوا لي deux palettes. وحده مكسره قلت لزوجي ما كان له تفيلميها وهذه راكم تشوفوا فيها موف. دونك ميرسي على مارك Yo All Cosmetics et merci le site Octoly et merci beaucoup bien sûr زوجي. Si tu passes par là je te remercie infiniment pour ton soutien, pour d'être à mes côtés, de m'avoir encouragé et puis voilà, donc merci beaucoup. Donc les yeux c'est très léger, donc c'est un petit nude مع دوك les paillettes تاع Huda Beauty. Ou la robe elle est noire فيها des fleurs. Donc نوريها لكم complet. Voilà. الوغ البنات هذه كانت لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون كانت خفيفه ظريفه عليكم، ان شاء الله تكون سا شونج ان بتي بو من الفيديو اللي راني نديرهم سي ديرني طون، ان شاء الله كو سورتو تكون عجبتكم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في راحتكم، تلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.